اسمع اسمع. الجيش العربي السوري، شوفي بدي لك اياها شغله ست سلمى، طالما نحن تحت قيادة الرئيس بشار الاسد، ونعم، احنا رايحين لاخر معمر الله، وما بستبعد بوجود رجال الله انه نسترجع بيوم من الايام الاندلس. شو؟ الاندلس؟ نعم. يلا ابو احمد. يلا. توكل، الجيش طلع قدامنا. نعم. والشباب تيسرت، صاروا هناك. نعم. حاليا بالمغرب التجمع هناك الجيش العربي السوري. يلا. عارف شلون؟ ابو شهاب، اتصل لي ابو شهاب. ابو شهاب بعث لي الموقع. ابو حسن الغوطه. طلعوا. بعثوا لك الموقع؟ نعم نعم. طيب بعث ال location. نعم نعم. يا رب يا قوة الله، يا حملة الله، يا رب على الجولان، قال على الجولان، على الاندلس، يا طريق اسبانيا هو مو؟ إيه. السلام عليكم. السلام. يعطيك العافية معلم. السلام عليكم. طريق اسبانيا زكاتك. طريق اسبانيا من هون، هذا طريق الجولان بتروح. شو بدي بالجولان؟ اسبانيا. اسبانيا هيك. عم من مفرق بلجيكا صح؟ ايوه مفرق. يلا قول يا رب. يا رب. الشباب سبقونا، يا الله. على البسكليت مو؟ يا دوب نوصل من هون، تا جيشنا يوصل.